Bonjour, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. صحة رمضانكم تصوموا بالصحة والهنا إن شاء الله. دونك اليوم جبت لكم une nouvelle recette sucrée نشربوها مع أتاي في السهرة ولا هي غريوش. on peut appeler ça غريوش بصح revisité si vous voulez ولا غريوش rapide. يجي بالجلجلان دونك بالسيزام ولا les grains de sésame. دونك نروحو نبداو directement نشوفو les ingrédients et la préparation en même temps. دونك هنايا عندي الفرينة درت 138 غرام دو فارين والجلجلان درت 60 غرام دو سيزام ولا غرين دو سيزام. هنا نخلطوهم مليح مليح ونزيدو لهم 1 غرام دو لوفور شيميك 1 غرام با بلوس. فوالا ديروا عينكم ميزانكم و ديروا له لو بور. هنايا زبده ذوبوها وخلوها تبرد شويه وديروها مع لو ميلونج. درت 32.5 غرام دو بور. دوك نقول لكم علاش راني نعطي لكم اكزاكتومون هكايا باسكو انا قسمت لا كونتيتي، قسمت الكميه ولا الكيله، ما درتش كيله كومبليت. كيله كومبليت تجي بزاف كبيره دونك درت نص تاع الكيله. مي نحط لكم الكيله كومبليت لتحت في لا باغ دانفو. دونك تقعدوا تخدموا لا بات تاعكم هكا كوم اون بات بريزي، تخدموها تسيو تدخلوا لو بور، تدخلوه مليح مليح مع لا فارين و لي زوتر انغريديون. فوالا سي امبورطون هذاك لو بور يدخل مليح مليح. وفي هذاك الكاس جي مي ميلونج تاع الماء وتاع الماء زهر. درت هو لو ميلونج فيه 62.5 مليلتر. درت انا واحد 40 تاع ماء زهر والباقي ماء. دونك درت الماء زهر اكثر من الماء وتقعدوا طموا لا بات تاعكم باردون. طموها ما تعجنوهاش، سي تري امبورطون، يفو جوست طموها. فوالا نكمل هذاك الماء زهر ولا لو ميلونج تاع الماء والماء زهر اللي عندي. ما ديروهاش يابسه بزاف ني ميها. فوالا كيما راكم تشوفوا لا تيكستور اكزاكت. نقعد نحطها سور مون بلان دو طرافاي ونكمل نطمها بالعقل. فوالا طموها مليح مليح. ومن بعد تروحوا تجيبوا ان ساك دو كونجيلاسيون ولا ان ساشي دو كونجيلاسيون ولا ان بابي فيلم تو سامبلومون وتحطوا لا بات تاعكم وخلوها دو كوتي. elle se repose واحد 20 مينوت 15 à 20 مينوت حتى ل 30 مينوت. ان توكا قد ما ريحت لا بات قد ما مليحه. دونك فوالا اون فوا ريحت لا بات تاعنا سي بون نحلوها. نجيبوا ان غولو ا باتيسري ولا حلال ونحط لا بات تاعي ونحلها. هنا vous n'avez pas besoin de mettre ni farine ni rien du tout ما تلصق لكمش parce que فيها une bonne quantité تاع زبده دونك ما حاش تلصق لكم. وحلوها رقيقه. دوك نوري لكم ليبيسور اللي حنحلها بها. دونك فوالا la pâte هذه vraiment سهله وهايله très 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 facile à travailler et à faire. دونك فوالا كملوا تحلوها مليح مليح. فوالا à chaque fois تقلبوها من l'autre côté. هي ما تلصق لكمش مي اون سي جامي. فوالا حتى وين تلحقوا لهاد ليبيسور. دونك ديروها رقيقه فريمون رقيقه باسكو فيها غير نتوما تقولوا غير 1 غرام دو لوفور بصح هذاك ال 1 غرام كي تقلاو حيتنفخوا شويه. دونك هاي لك كيفاش حليتها رقيقه. فوالا دونك اون فوا حليتها نجيب ان كوتو ولا بتي غولو هذوك تاع البيتزا ولا كيما حبيتو وديروهم بهاد لا فاصون. نديرو دي ريكتانغل كبار ومن بعد نزيدو نقسموهم. برك هاد لي شوت كي تنحيو لي شوت ديروهم عاودو رجعوهم ديريكتومون في لو ساك تاعكم ولا لو ساشي دو كونجيلاسيون. سي امبورطون باش ما ينشفوا لكمش. دونك انا هنا درتهم رقاق وصغار. après الشكل vous revient. تقدروا ديرهم encore plus long ولا plus grand ولا كيما حبيتو. دونك فوالا حتى تكملوا كامل هكا. دوك هنا الفاسوناج ديروا سي تري تري سامبل. هاوليك كيفاش ديروه. دونك تحكموا كل وحده وتقلبوها دو فوا. فوالا وتدخلوها دو كوتي. نزيد لكم اون اوتر. فوالا هاي لك
très très simple et facile à faire. دونك انا بهذيك النص كيله اللي قلت لكم شوفوا شحال جاو. دونك تجي فريمون يجي زاكي ويقطع بزاف. فوالا القليان. دونك نجو نقلوهم نورمال، نقلوهم الزيت يكون سخون ماشي بزاف باش ما يحرقهمش، مي سخون سافا. فوالا هنايا قبل ما قليتهم انا خليتهم يريحوا انكور 15 مينوت جو بونس. دونك هاد لاباط قد ما تريح قد ما مليح. هما تقدروا تقليوهم ديريكتومون، مي باش يشدوا لكم لا فورم في الزيت يفهموا تخلوهم يزيدوا يريحوا ولا ينشفوا شويه. فوالا دونك نقليوهم لا كولور ولا لا دورور تاع الحبات كيما تحبوا اوسي. فو ريفيان كاين يحبوهم بزاف طايبين، كاين يحبوهم طايبين جوست كيفو. فوالا انا خيرت ندير هاد لا كولور ولا لا دورور تاع الحبات. فوالا دونك نحيهم زيت ونحطهم في كسكاس يقطروا شويه ونروح نعسلهم. دونك هنايا لا ريغل كونيو ولا في التعسال، اذا الزيت اذا الحبات كانوا سخونين، العسل ولا العسيله تكون بارده، اي لانفيرس اذا كانت العسيله سخونه يكونوا الحبات باردين. فوالا دونك هابليك لو غاتو تاعنا ولا الكريوش تاعنا واجد. دونك درت له شويه تاع العسل من الفوق و جلجلان. فوالا هذا مكان. هاي ديك الحبه كيفاش تجي بنينه ويجي قرمش فريمون تري تري بون ايسيي مع لاتاي ولا في السهره تاع رمضان. دونك هذا هو الكريوش تاعنا يجي سوبر بون كيما قلت لكم. ان شاء الله تسيوه اي جاتون فو روتور تحت في لي كومونتير. دونك ان شاء الله تكون لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. جو فو دي ا بيانتو ان شاء الله. صحه فطوركم اي نيزيتي با سيل فو بلاي ا لايكي بارطاجي لا فيديو. ميرسي.